ألخنا عدي خلت جراوت نيرم زم جراوت تو عيسامين كاو أو خلت يوم جراوت للا خلت محزت قلع نيرم مالتي كل جزء زم قلعو بحدا يلاقو زحدا لا تلاقو بحدا يهدو زحدا لا تلاقو لا بحدا يهدو مالتي زم عبيت مستأصلنا زم قلع له ያው ኬት ነጋገሩ ስለተባሉ ሶሶ ይባሃሉ ማለት ነው ታው ዝሓደ ቆልዓ ያው መቸም ቆልዓ ኮንካ ንቅያም ልባል ነገር የለይና ዝሓደ ቆልዓ ኸይዱ ላቤት ኸድለኻ ይብሎ ብትሓደ ዓርኩ ስለለ ንፋስ ላብ ነፈሰሉ ይብሎ ዝሓደ ቆልዓ ለተጸበይ መልስ ስለነበረ ይናደድ ነገርሞ ካው ከናገሩ ይነረኒ ለካ ቤተሰቤት ምስቶም ቤተሰብሶም ኬት ነገር ይልነረሲ ትክክል እና ኸይደሲ ለቦይስ ቅርታ ቦይ ከትናገሮ ሚልኻን ነርኻሲ አናጅረዮ ስግን hanzi ልመልስ ለይ ይብሎ ካው አቦዝ ሰዓት ነኖ ዘወደይ እስኸማ ክትሽነፍ ይብልኻይ ካብናገር ኻዮሲ አፉክ ተዕጽዮ ስኔካ ይብሎና ናካ ኸይድ ኻለለ አይ ኻት ኸዶሎሞ ንፋስ ላብ ነፈስ ትልካ ንፋስ ተሊ ነፈሰኸ ኢልኻ መልሰሉ ካው ድሓር አፉክ ዓጽዩ ይብሎ ካው ዝቆልዓ ህምል ተኣዘዘ ኸይዱ እቲ ቆልዓ ላብ ኻት ኸድ ኢሊ ሓቶ قال على لا بالجرم خلطات اجري لا المرحني إلو لتتصبي مدرسة مدرسة مالتي بزل دنجة تقولعت هم اللي سلاو بو خيدو همز كويلني يولا كاتبو واي زودي أن إحنا بيت سنة كر تشنفنا إن فلتي إن خزلك نشنف سللنا اجري لا المرحني تيلكا بلي اجر متفت أرخاخا اللي خامل لسلو كاو أفكع تسيو إلو أخو خلاي مالتي كاو حزلهم تلمدا لا يخات خد إلي حتى كاو تقول عتايلي مسلو لا عداقة سلطة كجز إلوي كاو تقول عتايلي مسلو من مسلو مدسيلي ياو تمديس خير كتيغوي تمديس خلاي لبوتة تأيغو على مبل سالساي ليتصبو عينة مرسي تصلحو مالتو تايكل دلية يوت بقى لك حمزة خنتات زيا لخونا نقر حاسياتك لا تحط أمل سيكت إلش بالخدخة تحط غيرات تأتنح إن كل جزء لخونا حتى أول حتى قصت وديو من سأزجاجنا كنصنح إنينا تلي خوينا هم نازولع يمللس لخونا مالتي كل جزء الحركة وخلي اسم ملس نصب خوينا مودعته مسلي ولو حتى حتى نتخلي مالتي يا ندحفوتهم كوبلينك غورلي يعني